الله وليس سواك أخشاه، وأعلم أن لي قدر سألقاه. وقد علمت في صغري أن عروبتي شرفي وناصيتي وعنواني. وكنا في مدارسنا نردد بعض ألحاني نغني بيننا مثلا بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني. وكنا نرسم العربي ممشوقا بهامته، له صدر يصد الريح إذ تعوي مهابا في عباءته. وكنا محض أطفال تحركنا مشاعرنا ونسرح في الحكايات التي تروي بطولتنا وأن بلادنا تمتد من أقصى إلى أقصى، وأن حروبنا كانت لأجل المسجد الأقصى، وأن عدونا شيطان صهيون شيطان لها زين، وأن جيوش أمتنا لها فعل كما السيل. سأبحر عندما أكبر أسافر إلى ليبيا، وأجني التمر من بغداد في سوريا، وأعبر من موريتانيا إلى السودان، وأسافر عبر مقديشيو إلى لبنان. وكنت أخبئ الألحان في صدري ووجداني: بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني. وحين كبرت لم أحصل على تأشيرة للبحر، لم أبحر، أوقفني جواز غير مختوم على الشباك. لم أبحر ولم أعبر، كبرت أنا وهذا الطفل لم يكبر. تقاتلنا طفولتنا وأفكار تعلمنا مبادئها على يدكم. أيا حكام أمتنا، ألستم من نشأنا في مدارسكم؟ تعلمنا مناهجكم. ألستم من تعلمنا على يدكم بأن الثعلب المكار منتظر سيأكل نعجة الحمقى إذا للنوم ما خلدوا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم بأن العود محمي بحزمته ضعيف حين ينفرد؟ لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم بأن اعتصموا بحبل الله واتحدوا؟ لماذا تحجبون الشمس بالأعلام؟ تقاسمتم عروبتنا ودخلا بينكم صرنا كما الأنعام. سيبقى الطفل في صدري يعاديكم. تقسمنا على يدكم فتبت كل أيديكم. الله عليك. أنا العربي لا أخجل. أنا